Ja, ich möchte kurz was vorneweg sagen. Ich habe das letzte Mal kritisiert wegen Platz. Ich habe aber jetzt auch gesehen, dass Sie was gemacht haben, vorgängig. Ist klar, dass das nicht von heute auf morgen wächst und dass es das alles besser wird, aber Sie haben daran gearbeitet und das hat man gesehen. حاجة بس Besten عايز Dank أقولها، von meiner Seite. حاجة عايز أقولها بس في الأول، المرة اللي فاتت أنا انتقدت أرضية استاد القاهرة، أنا عايز أشكر الناس اللي اشتغلت في الاستاد اليومين اللي فاتوا. الاستاد النهاردة شكله أحسن كتير، اشتغل فيه شغل واضح جدا، جهد كبير جدا تم على أرضية الملعب اليومين اللي فاتوا، الملعب شكله أحسن. أنا عارف إن الموضوع مستحيل يتغير من يوم وليلة مع ضغط الماتشات الكبير عليه، لكن أنا بشكر كل الناس اللي اشتغلت في الاستاد اليومين اللي فاتوا. شكرا. هيبدأ الكلام على المباراة. لا لسه تفضل لسه تفضل ده لسه ما اتكلمش عن الماتش، لسه ما اتكلمش عن الماتش اصلا. لسه Ich denke, wir haben die ersten 20 Minuten hervorragend gespielt in der ersten Hälfte. Wir haben dann ein bisschen nachgelassen, Gegner konnte aufkommen und ich habe dann in der Pause auch dann nochmals daran erinnert, dass wir weiter konsequent sein müssen in der Defensive, dass wir nach vorne, wir hatten auch zu viele Abspielfehler, unpräzise gespielt da und das war ein bisschen ein Problem. Und ja, wir sind in Rückstand geraten, zweite Halbzeit, und haben dann aber sehr viel Moral gezeigt, die Mannschaft nochmals alles rausgehauen und schlussendlich selber belohnt mit dem 3:2. بدأنا المباراة كويس أول تلت ساعة، أعتقد إن إحنا عملنا ماتش هايل جدا أول تلت ساعة، كنا كويسين قوي، وبعدين بدأنا دخل فينا جون بخطأ دخل المنافس المباراة، وإحنا بدأنا كده نسرسب المباراة من إيدينا زي ما بنقول، أو المباراة بدأت تروح مننا شوية. بين الشوطين اتكلمت مع اللعيبة، قلت لهم إن إحنا ما ينفعش إن إحنا نعمل الأخطاء الدفاعية اللي إحنا بنعملها، إن إحنا لازم يكون عندنا إصرار دفاعي أكتر من كده، إن إحنا نتحرك دفاعيا إزاي ونقف إزاي في بعض الكور اللي علينا عشان نمنع خطورتهم تماما. في وسط ما احنا داخلين الشوط الثاني بنحاول نبقى احسن، بيخش فينا جون، فالماتش بيصعب شويه، لكن اللعيبه اظهرت روح عاليه جدا، شخصيه لعيب كبير وفرقه كبيره، انها قدرت ترجع في المباراه. اللعيبه كلها جابت اقصى ما عندها، وقدرنا ان احنا نتكافئ بالاداء اللي كان بعد الجون الثاني اللي دخل فينا، ان احنا قدرنا ان احنا نقلب المباراه ونفوز في النهايه. اللي ده طبعا مبروك كوتش، تحياتي لحضرتك، اداء كبير ومبروك الفوز. شفنا النهارده انفعال زياده بعكس طبعك على التحكيم، فهل اداء التحكيم النهارده اثر على المباراه؟ Gratuliere dann für den Sieg. Wir haben Sie gesehen, dass Sie ein bisschen aufgeregt gegen den Schiri heute. Ein bisschen viel als gewohnt von Ihnen. Hat Schiri heute das Ergebnis beeinflusst? Nein, gar nicht. Also ich hatte das Gefühl, dass ich viel ruhiger war als sonst. Also nicht diesen Eindruck und vielleicht ein, zwei Mal, wo ich das Gefühl hatte, er hätte für uns Freistoß pfeifen können. Aber sonst war ich eigentlich eher ruhig. لا خالص، ما اثرش على اي نتيجه نتيجه المباراه خالص، وبالعكس انا حاسس ان انا النهارده كنت اهدى من كل الماتشات اللي فاتت، يمكن اهدى ماتش ليا من فتره طويله مع التحكيم. يمكن كان في كوره او كورتين كنت يعني تفاعلت فيهم شويه، كنت شايف ان هو المفروض يحسبها فاول لينا، كانت فاول بالنسبه لي انا واضح، لكن في المجمل لا، بالعكس كنت هاجم النهارده جدا مع الحكم. يعني بنشوف الاهلي في الفتره الاخيره بيلعب مباريات كتير في وقت قليل، يعني الاصابات في الاهلي خاصه النهارده اتصاب عمر حمال قبل المباراه، ازاي بتقدر تتعامل مع النقطه دي، خاصه ان احنا يعني الفارق بين النقاط الاهلي وبيراميدز قليل، والفتره اللي جايه يبقى في ضغط كمان مباريات اكتر. Es gibt aktuell dann einen sehr intensiven Spielplan. Wir spielen dann wirklich alle fast drei Tage gibt es ein Spiel aktuell. Dann fängt an Verletzungen zu geben, wie die Verletzung von Omar heute. Wie können Sie damit umgehen, besonders dass der Spielplan nicht einfacher wird, sondern es wird noch intensiver in nächster Zeit. Wie gehen Sie dann mit diesem intensiven Spielplan um? Ja, ist natürlich schade. Ja, ja, wir haben das nicht verletzt. Und ist so, dass man natürlich auch mit Verletzungen umgehen muss. Wir haben ein großes Kader und ich bin froh, dass natürlich dann auch die Spieler, die vielleicht jetzt heute nicht gespielt haben, vielleicht dann das nächste Mal dazukommen, oder wenn sich einer verletzt, dass er dann, wenn er gut trainiert, wenn er gut mit dabei ist, einen guten Rhythmus hat, dass er dann eingesetzt werden kann. Und es ist intensiv, ich habe das schon gesagt, dass das, ich habe das auch noch nie erlebt in meiner Karriere, dass man eigentlich zwei Monate alle
alle drei, vier Tage ein Spiel hat. Und gerade jetzt unser heutiger Gegner hat es da natürlich besser, weil die ja, nicht so viele Spiele hintereinander haben oder nicht so viele Spiele nachholen mussten. Und nichtsdestotrotz haben wir heute gewonnen und jetzt gilt es wieder, oder heute kurz zu freuen, morgen wieder vorbereiten, gut regenerieren und dann das nächste Spiel für Future vorbereiten. طبعا احنا لازم نقدر ان احنا نحاول نتعامل مع الظروف اللي احنا فيها دلوقتي، الضغط الماتشات الكبير اللي عندنا، ونتعامل مع الاصابات. ده جزء من كره القدم، جزء من قدرنا في الفتره اللي فيها ضغط ماتشات كبير جدا ده. لكن بحمد ربنا ان احنا عندنا قائمه كبيره، كل اللعيبه اللي فيها بنحاول ان احنا نجهزها طول الوقت. كل اللعيبه اللي عندي مستواها متقارب، مستوى كبير، كل اللعيبه بتجتهد. اللعيبه اللي النهارده ما لعبتش ممكن جدا تلاقي نفسها بتلعب الماتش الجاي كلها، ممكن لاعب بره خالص القايمه يشارك الماتش الجاي اساسي لو اجتهد في التمرين، لو اتمرن كويس، لو عمل اللي عليه. فكل اللعيبه بنحاول ان احنا نجهزهم طول الوقت، ان كله يبقى جاهز، كله يقدر يلعب في اي وقت. بنلاقي ان احنا بنغير وبنحاول ان ما يبقاش في اي دروب بيحصل في الفرقه رغم التغييرات اللي احنا بنعملها عشان اقدر اكمل الموسم مع الضغط ده. زي ما انا قلت وهي بتقول ضغط الماتشات، انا عمري في تاريخ التدريبي ما قابلت حاجه زي كده، ان انا العب شهرين فيهم ثلاث ارباع الموسم في شهرين بس، يعني بنلعب كل ثلاث ايام ماتش. انا ما شفتش كده لمده شهرين، دي حاجه ما شفتهاش قبل كده. لكن بنحاول نتعامل مع الموقف زي ما هو، زي وخصوصا ان احنا المنافس المباشر لينا اللي هو كان منافسنا النهارده كمان ما عندوش نفس المشكله، هو بيريح وبيلعب كل ماتشات مش بالضغط اللي عندنا. لكن رغم كده احنا كسبنا الحمد لله رغم الضغط ده كله، وبنحاول ان احنا ناخد البطوله وبنحارب عليها لغايه اخر نفس. احنا عايزين نشوف الاهلي بيلعب كوره على الارض اكتر، على التمريرات اكتر، بما انه اكبر فريق في مصر زي اسبانيا مثلا، ده بياخد وقت قد ايه عشان نخلي اللعيبه تعمل كده؟ هل ده صعب في مصر ولا بيحتاج وقت طويل علشان من مرحله الناشئين مثلا؟ حضرتك شايف ان احنا ما بنلعبش كوره على الارض بجد؟ لا اكتر، اكتر من كده كمان؟ زي اسبانيا. ماشي، زي اسبانيا. اوكي. Wann denn wir Ahli sehen, dass er mehr flach spielt und dass er viele Pässe auf der Flach macht, dann so viel Pässe wie Spanien. Und dann habe ich ihn gefragt, siehst du, dass wir nicht flach spielen? Also ich denke, dann wir sind die Mannschaft, die am meisten flach spielt in Ägypten. Ja, ja, wir wollen noch mehr, damit wir wie Spanien spielen. Wie lange braucht das dann von Ihnen, dass Ahli wie Spanien spielt? Also Spanien ist ja noch nicht Europameister. هو اولا اسبانيا لسه ما خدتش بطوله اوروبا. Wie sie spielen. Also es ist natürlich so, dass wir viele Ballstaffetten haben, dass es ist natürlich auch vom Gegner abhängig, ob sie es zulassen. Aber ich glaube, es ist nicht nur wichtig, flach zu spielen, sondern auch hoch, dass man beides drin hat, dass man Überraschung drin, wenn man nur flach spielt, dann ist es schwierig, bis ganz vors Tor zu kommen. Und wenn man dann Überraschungen hat, glaube ich, mit einem langen Ball, mit einer Flanke, das gehört dazu. Und das ja, versuchen wir natürlich umzusetzen. Aber grundsätzlich wollen wir spielen. Wir haben auch Spiele gehabt, wo wir zwei Minuten Ballbesitz hatten und so. Das ist, wie gesagt, natürlich eben auch vom Gegner abhängig. Und, das gelingt Spanien auch nicht immer, dass sie so viele Kontakte haben. Wenn der Gegner aggressiv ist, wenn er konzentriert ist und, ja, und eben das auch nicht zulässt. هو احنا اعتقد ان احنا من اكتر فرق بتلعب كره على الارض اصلا في البلد او في القاره كمان. لكن الكره ما ينفعش ان انت تاخد نمط واحد بس، يعني نمط اللعب على الارض بس مش هو النمط المفروض تاخده، هو ده اللي تلعب عليه وهو ما فيش غيره. لازم يبقى عندك تنوع، التنوع ده بيساعدك وسط الماتش كمان على حسب المنافس. في منافس اللعب عليه الطويل في مساحات احسن ما تلعب على الارض، في منافس تاني بيسمح لك ان انت تلعب على الارض. احنا بنبقى عايزين نلعب على الارض، لكن في منافس قدامك ممكن يكون شرس، ممكن بيمنع عنك التمارين اللي على الارض، فبتضطر ان انت تغير النمط بتاعك. كمان الفرقه الجيده بتبقى عندها انماط متعدده مش عندها نمط واحد، فانا بحاول ان انا اخلي الفرقه بتلعب بانماط اكتر من نمط وسط المباراه. احيانا اعمل كره طويله، ممكن اعمل كره عكسيه، ممكن اعمل كروس، دي كلها كور مش لازم على الارض. لو قعدت العب على الارض بس طول المباراه 90 دقيقه، لو قعدت العب على الارض 90 دقيقه ممكن جدا ما اوصلش للجون اصلا. فهي مش انماط محفوظه نلعب بيها ما نكسبش. لكن احنا في ماتشات كنا بنعمل فيها دقيقتين ودقيقتين ونص، بنعمل فيها استحواذ، بننقل الكرة على الأرض
لمده دقيقتين وتقريبا ونص عملناها في اكتر من مباراه. ده على حسب المنافس، بس في منافس تاني ما يقدرش يسمح لك ان انت تعمل ده. فاحنا زي ما قلت لحضرتك بنعمل انماط مختلفه وبندي اللعيبه اشكال كتير يشتغلوا عليها في وسط الملعب على حسب المنافس. ومره تانية ده كمان اسبانيا بتعمله، اسبانيا ما بتلعبش بس كل الكور على الارض بس، ده مش موجود في الكوره دلوقتي يعني. شكرا.